احنا كي شفنا هذيك واش صرا في الملعب كاع كنا متاثرين كاع كيما كنا، يعني الصورة اللي ما نقدرش نصورها لك. La preuve la rencontre حبست، كي les joueurs تاع بسكره كي les joueurs تاعنا، ولكن قدر الله وما شاء فعل. هذا احنا مؤمنين ربي سبحانه اعطانا هذه نرحبوا بها. واش غايا c'est un battant، احنا نوقفوا معاه، نعطوا له كل الامكانيات باش ان شاء الله يرجع، لان الهدف تاعو هو هذا. واش كان يتكلم معايا في المستشفى، كان يقول لي حكيم عندي objectif équipe nationale، فهمتي؟ يعني الانسان وين كانت الرغبة ديالو هذا ما كان، mais حاجة اخرى واش ديري، مكاتب الله. يعني مازال يعني هو دار عملية البارح، ça s'est très bien passé، ان شاء الله دوكا la suite on va continuer. بارك الله فيك.